السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير. ورجعنا لكم سلسلة جديدة وحلقات جديدة من برنامج اسمه انقرضوا. هذا البرنامج يعني راح نقص العالم وناخذ غيبتهم. هسه راح نبدا وياكم شي خفيف عن المعدة. واحد ينكت وحشاش يعني مضحك اسمه عمار، خلينا نروح نشوفه. عمار. اصحابي، اعزائي، احبابي، انا عدت وهذا التحشيش الكم والنكت. اكو اثنين يلعبون طاولي، لو شمينا مكن خاولي. لا. تشريب الاخر هو بالتحشيش. وثاني شيء، انت لا من تحشيش ولا لك علاقة بي ولا بصفة ولا كلش، كل شيء ماكو. يلا كمل كمل، خلينا نشوف عمور، خلينا نكتلنا شوي، خلينا نضحك، نريد نضحك احنا. ضحكنا عمور. انطلق عمور. لا، يلعبون طاولي، يلعبون طاولي. إيه، قال له ايش قد جاك؟ شجاك انت؟ قال له انا شجاني؟ قبل انا اثول شجاني اني؟ قال له مو انت شجاك، بيك شي، مو بيك شي انت. قال يقول لك شجاك، يعني شجاك انت بالزار، زار اهله وجاره. قال له يا زار اهله وجاره، يقول لك شجاك انت، شجاك يعني شجاك بالزار معود. طلع لي دوباره، عبالي جيفاره. تلعب تلعب تلعب. من كل تبن كل تبن يا ابن الحلال، اقطع وخش بس. طلع حموضة على المعدة، كل شيء ماكو. مخرجنا بشرفك منين جبتها؟ هم هذا مثل خليل المصري، هم مثل الزومبي، الظاهر جاي يتكاثرون. يلا هسه شوفونا مخرجنا، شوفنا شيء ثاني خفيف على المعدة، ما يسوي حموضة. هسه صعد عندنا الحموضة، شوفنا شيء خفيف على المعدة، نريد نضحك. اليوم من يم المقبرة وعلى عناتهم أنا أمشي، هم ميتين، شوفوا ما يقدرون يمشون، ما يقدرون يمشون، بس أنا ألعب وارقص. انطيني وجهك عليك، اقعد. يعني بشرفك هيجي وصلت بيك الحقارة بنص الموتة وتمشي وانا امشي وانتم ميتين، شو تشمت بيهم؟ هم بعد ميتين بعد، شنو يعني تشمت بيهم وانا امشي وانتم ميتين؟ شنو هالحقارة؟ شنو العالم الهمج؟ والله العظيم يا اخي اهم شيء يعني ياخذ سيلفي وينزله. انت هسه عالم ميتة الله خذ اجلها، انت احترمهم شوية. مخرجنا هسه ما دام عكرت مزاجنا هيك، شوفنا الجنس اللطيف، شوفنا الزحف، احنا نريد نشوف الزحف. هاي هم ما تحكم يعني. زين، اليوم الشاب شنو اللي يخليه او ايش قد انت شايفه اليوم هذا الشيء بالجامعة وياكم؟ انا ما شايفه هواي، بس يعني هم بنات من تصرفاتهم اللي دا اباوع عليهم، يعني هم يعني هسه الظاهرة المنتشرة هم اللي دا يتحرشون بالشباب. يعني يا دين النبي، ايه الحلاوة دي؟ ايوه، طلعنا احنا بريئين، طلع بنات يزحف. هسه هي جسم صار قاعد احنا زواح، ما تجي ليه قلت انت زاحف عليه؟ يا شباب ترى من جانبكم شوف بنات يزحف، دير بالكم يعني يزحفون منا منا فهمنا يزحف، ما اريد اشياء. هي طلع زاحفه وشاهد شاهد من اهله. المهم اي هسه نروح لسناب شات، خلينا نشوف سناب غير جو. كذي بعدني ما نمت وما اريد انام، وانتم ما عليكم ما انام، على عنادكم ما انام ما. لا تستخدم اشياء تعور زي كذا، لا لا لا، الحين لا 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 حبيبي مات، خلاص خلاص. اصلا انت يا حيوان يا حيوان، ترى هو المخلف فلتر مع حيوان مع ما ادري حبيبي انت الحيوان يا مبروك منك. انتم يعني طلع اخر شيء عندنا، خلينا نشوفه. خوخو حبيبي خوخو، انت مثلي فحل مركب كنت يعني هيك راحت الرجولة، حق العالم اللي تشمت منه. حق عليهم انا جوجو، ولا تسألون ان اني ولد لبنية. حبيبي، يعني انت ولد. مبروك مبروك مبروك. طبعا واهلك يفتخرون بك يا اخوك يا ابن اخوك. يلا حبايب قلبي، وصلنا نهاية المقطع، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم دوسوا like، اذا ما عجبكم دوسوا dislike، واشتركوا بالقناة وشغلوا الجرس وسووا كل شيء. يعني قناة جديدة مثل ما جاي تشوفون بها ألف، يعني هم دعمونا هاي. واذا عجبتكم هاي الحلقة اكتبوا لنا بالتعليقات حتى نستمر بهاي.